وأنا ماشية بالسوق فتت على محل هالألعاب المفضل عند بناتي، تفرجت شو في عنده وشفته منزل شخصية سيرا المفضلة، فقررت إني أجيب لها إياها. يلا ناخدها ونشوف ردة فعلها عليها. هلأ أنا وصلت على البيت ورح فاجئ سيلا فيه. يا سيلا، سيلا تعي شوفي شو جبت لك. يا سيلا، وين سيلا؟ هذا أنا. غمضي عيونك. يلا سيلا شوفي شو جبت لك، فتحي. يوا حلو حلو يا عمري، عفوا يا روحي، عفوا. حبيتي؟ والله ما بتعرف بشيء اقسم بالله. حبيتي؟ حلوة المفاجأة؟ يا عمري مبروك. ورجيهم يا، ورجيهم يا قد إيه حلو. هي شخصية سيلا المفضلة، ستيتش الزهر. إذا حبيتوه قولوا لها مبروك بالتعليقات، نحبكم كتير. لا.